Audio Jungle. Audio Jungle. السلام عليكم ومرحبا بكم مجددا معنا في هذه الحصه. اذا في هذه الحصه ان شاء الله تلاميذ ديالنا الاعزاء غادي نشوفوا واحد التمرين تري امبورطون في الدرس ديال لي زابليكاسيون. الوغ عطاونا اون ابليكاسيون اف غادا من ار بلس فيغ ار بلس ليماج ديال اكس هي اكس بلس راسين دو اكس. قال لك montrer que f est une bijection puis écrire f moins 1 de x pour tout x appartient à r plus l'ensemble d'arrivées. إلا هنا فاش كنبغيو نبينو فاش كيقول لك مونطري كو اف اي بيجيكتيف تدير لا ريداكسيون اللي هي معروفه تنديرو سوا ناخدو سوا واحد y appartenant l'ensemble d'arrivée r plus ومن بعد دونك كناخدو واحد y appartient r plus كناخدو واحد y هنا ونقلبو له في انتيسيدون. دونك الا لقينا بور شاك y هنا عنده ان سول انتيسيدون دونك تتكون لابليكاسيون بيجيكتيف يعني كنكتبو اون شيرش نقلبو على x on cherche x appartenant l'ensemble de départ اللي هي r plus هنا في هذه الحالة بحال tel que f de x est égal à y بحال كنقلبو على l'antécédent de x pardon de y اللي هو x كنقلبو على x l'antécédent de y. هاد الكتابة هادي كتعني l'image ديال x par f هي y أو لا x هو l'antécédent ديال y par f. دونك هنا نقلبوا على يعني شنو غادي نديرو غادي اون ريزو ليكواسيون اون اف دو اكس ايكال ايكغيك ايكيفالون دونك كنحلو المعادله اف دو اكس ايكال ايكغيك دونك كنحلو ليكواسيون اف دو اكس ايكال ايكغيك. وهنا شنو نقدروا نديرو في لا ريزوليسيون ديال ليكواسيون اف دو اكس ايكال ايكغيك ايكيفالون اكس بلس راسين دو اكس ايت ايكال ايكغيك ايكيفالون. اذا اكس بلس راسين دو اكس ايكال ايكغيك. هنا الا بغينا نحلو هاد المعادله اللي كتلاحظوا شكون هو المجهول هنا المجهول هو اكس حيت كتبنا هنا اون شيرش اكس. اللي كتلاحظوا هنا هو ان هاد اللي غادي تلاحظوه هو بان بالنسبه لاكس هنا عندي اكس وعندي راسين دو اكس. الا درنا واحد لو شونجمون دو فاريابل بسيط غادي نقدروا نكتبوا مثلا اولا بلا ما نديرو شونجمون فاريابل يعني الا بغينا نكتبوا هاد اكس ممكن نكتبوها راسين دو اكس دو تو او كاري بلس راسين دو اكس بلس اولا ايكال ايكغيك. دونك فاش تكون شي حاجه او كاري بحال هكا بلس راسين دو اكس يعني بحال عندك هاد لا فورم هادي عندك لا فورم ديال اكس او كاري بلس ا اكس. وهاد لا فورم هادي تنعرفو كيفاش نعملو بها اولا نخدمو ليكواسيون بحال هكا. دونك شنو نديرو نقدرو نديرو لا فورم كارميك نديرو اكس بلس النص ديال هذا ا سور دو لو تو او كاري موان هاد العدد اللي لقيتيه هنا بلس ولا موان هنا شنو ما بغات تكون دونك حنا توجور كنديرو موان ا سور دو لو تو او كاري. اذا هنا شنو غادي نديرو غادي نحاولو نعملو هادي نحاولو نلقاو اكس مره واحده نعملو هادي يعني حنا كنحلو ليكواسيون المجهول ديالها هو اكس. الوغ هنا غادي نعملو غنديرو غاسين دو اكس وناخدو كويفيسيون هنا هو واحد مقسوم على جوج لو تو او كاري موان هاد العدد هذا او كاري موان 1 سور 2 او كاري تيكالا ايكغيك. دونك كنقلبو على اكس. اذا نعطيني بلس 1 دومي لو تو او كاري ايت ايكال ايكغيك بلس 1 سور 4. وهنا شنو غادي نديرو الا بغينا نحيدو حيت باغيين نلقاو اكس اذا خصني نحيد هاد الاو كاري دونك غادي ندير الغاسين. دونك الا درت الغاسين هنا غتبقى لي الفالور ابسولو ديال هذا والجهه الاخرى بقى لي الغاسين. خاصني ضروري نجوستيفي علاش عندي الحق ندير الغاسين هنا كار y normalement appartient r plus غادي يعطينا بان y بوزيتيف وغادي يكون هذا العدد كامل بوزيتيف y بلس 1 سور 4 غادي يكون حتى هو بوزيتيف يعني هاد y بلس 1 سور 4 عندي الحق ندير لا غاسين. هنا الا بغيت نحيد لا فالور ابسولو كاين جوج طرق اما نحاول نعرف الاشاره باش شي لداخل واما ندير الفالور ابسولو الا كان الفالور ابسولو ديال اكس عندنا هاد لا بروبريتي هادي الا كانت الفالور ابسولو ديال اكس تيغالا y اولا ايتيغال ا كنديرو x ايكال ا و x ايكال موان الا كان ا بوزيتيف من طبيعه الحال الا كان ا بوزيتيف اذا كنديرو هاد القضيه هادي. دابا هنا هاد العدد باين بوزيتيف دونك ممكن نحيدو الفالور ابسولو عادي نبقى لينا الفالور ابسولو ديال الغاسين باردون ديال x بلس 1 دومي ايكال غاسين دو y بلس 1 سور 4 كار غاسين دو x بوزيتيف امبليك راسين دو اكس بلس 1 دومي بوزيتيف غادي يبقى المجموع هذا بوزيتيف وبالتالي لا فالور ابسولو تبقى هي نفسها.
اذا التتمه ديال هادشي هذا شنو غادي نديرو التتمه دونك غادي نكملو هاد ليكواسيون نحلو هاد ليكواسيون هادي ايكيفالونت بطبيعه الحال بلي زيكيفالونس racine de x égale donc هاد racine de y plus 1 sur 4 moins 1 demi ودابا انا باغي كنقلب على x اذا x égale racine de y plus 1 sur 4 moins 1 demi le tout au carré اذا شنو درت حليت ليكواسيون f de x égale y درت هاد لي زيتاب كلهم لقيت x في الاخر هو هادشي هذا او كاري وهادشي بطبيعه الحال خاصني دابا لقيت لا سوليسيون ولا ما لقيتهاش لا سوليسيون بطبيعه الحال لقيتها لقيت x ايكال هادشي ولكن فين خصها تكون لا سوليسيون لا سوليسيون ما ننساوش خصها تكون في لونسومبل دو ديبار خصها تكون في r بلس اذا هادشي اللي لقيت هنا خصني نتاكد بانه كاين في r بلس دابا هذا حيت فيه او كاري دونك هادشي هذا عندنا لو تو او كاري اذا باين غادي يكون بوزيتيف يعني هادشي ابارتين من ار بلس شحال لقيت ديال لي سوليسيون باينه من هاد الكتابه هادي اكس لقيت اكسبرسيون وحده يعني فالور وحده ديال اكس وبالتالي شنو غادي نقول دونك كالكو سوا كيما خديت y كالكو سوا حيت فيه هنا درت سوا y دونك كالكو سوا y appartenant ل r بلس il existe unique x لقيت unique x اللي هو هذا ضروري نكتبوا ليكسبرسيون ديالو racine de y plus 1 sur 4 moins 1 sur 2 le tout au carré اللي من طبيعه الحال كاين حتى هو في لونسومبل دو ديبار في r بلس هنا كالكو سوا y كان في لونسومبل داريفي r بلس tel que f de x égale y وهاد الكتابه هذه كتعني f بيجيكتيف دونك f est بيجيكتيف دونك الا كان كل اليمون هنا عنده ان سول انتيسيدون هنا في r بلس يعني بور شاك y في لونسومبل d'arrivée عنده ان سول انتيسيدون في لونسومبل دو ديبار اللي هي r بلس alors l'application غتكون بيجيكتيف دونك f est بيجيكتيف بالنسبه للابليكاسيون ريسيبروك بالنسبه للسؤال الثاني قال لك بوي اكريغ f moins 1 de x pour tout x appartient فاش كيقول لك بوي اكريغ ممكن تجاوب مباشره دير بهذه الطريقه مباشره تجاوب بهذه الطريقه هذه تكتب اون ليكسبرسيون f moins 1 de x تكون دائما هي لا سوليسيون اللي لقينا هذه لا سوليسيون اللي لقينا في الاخر هذه هي f moins 1 de x دونك غنكتبوا بلاصه y غنبدلوها ب x غادي نكتبوا racine ديال x plus 1 sur 4 moins 1 demi le tout au carré دونك هي هذه quel que soit x appartenant ل r plus دونك هي هذه الاكسبرسيون ديال لابليكاسيون ريسيبروك كاين نورمالمون واحد 3 ديال السطور باش نديمونطريو على هذه ولكن الا قال لك écrire دونك الا قال لك بي écrire f moins 1 دونك tu vas écrire f moins 1 directement f moins 1 de x كتجينا هذه الاكسبرسيون هنا x لقيتي اون فونكسيون y هذه هي ليكسبرسيون f moins 1 de x يعني كتبدل غير x y ب x alors توصلنا حتى سينا هذا ليكزيرسيس هذا ميرسي دو فوتر اتونسيون تلاقاو فيديو الجاي ان شاء الله و الى عندكم شي اسئله ولا شي اقتراح مرحبا بكم في لي كومونتير